السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في القناة، اولا صباح الخير عليكم. دابا تقريبا 8 ديال الصباح. بغيت نشارك معكم هذا المنظر الزوين بزاف صراحة. انا حاليا في الجبل، واحد المنطقة سميتها الكوف. المهم قليل اللي غادي يعرفها. المهم هذه المنطقة هذه تابعة لمدينة المضيق، منطقة جبلية زوينة قريبة سد واد أسمير. ها هو السد، إلا كان كيبان لكم السد. شنو سميتها؟ حنا دابا غادي نمشيو نعمرو الماء، واخا عندنا الماء في الدار ولكن هذا الماء زوين طبيعي